سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ دايرين مع الصحه، دايرين مع الصهد. اليوم جيت لكم بواحد الوصفه زوينه تاع بطاشو بالزيت، ما فيهاش الزبده. غنبداو بالمرحله الاولى، غنصيبو لا كريم باتيسير. عندنا فيه السيتر ديال الحليب، عندنا 4 ديال المعالق ديال كبار ديال الساليده تقدروا تنقصوا منها، تقدروا تزيدوا على حسب الرغبه ديالكم. عندنا 2 ديال بودر ديال لا كريم باتيسير، 2 معالق كبار عامرين. عندنا 2 بيضات. عندنا بودر ديال الفاني. بطبيعه الحال ما غاديش نديرو هاد الكونتيتي كلها، غنديرو غير شويه باش نسمح لك البودر تكون مجهده. المرحله الاخيره فاش يطيب لا كريم باتيسير كنديرو فيه الزبده باش يبقى رطب. غندوزو دابا لاباط، فيها كاس ونص ديال الدقيق الفورس، بطبيعه الحال غيكون مغربل. عندنا ضرب 4 ديال البيضات، 4 البيضات. دابا حنا حطينا 4 البيضات، ولكن ممكن نقدروا نزيدوا، نقدروا نقصوا، ما نديروهمش كاملين. عندنا كاس ونص ديال الماء، عندنا نص كاس ديال الزيت، عندنا قلصه ديال الملح، عندنا معلقه صغيره ديال السنيده. المرحله الاولى غنبداو بلا كريم باتيسير باش نخليوه يبرد. غنبداو بجوج بيضات، نحطوهم فواحد الكاسرونه. غنزيدو السنيده، 4 ديال المعالق السنيده حسب الذوق، ممكن تقللوا، ممكن تزيدوا. غادي نزيدو لا كريم باتيسير، بودر لا كريم باتيسير. ممكن تعوضوه بالنشا، واللي ما عندوش النشا يعوضوه بجوج معالق ديال الدقيق. كاين اللي تيقول لك مواد حافظه ما تيبغيش يديروا. ونخلطو مزيان هاد الخليط بشويه هكا، تطرش هذيك البودر. مزيان. نزيدو واحد شويه ديال بودر ديال الفاني، اللي عنده ساشيه تيدير ساشيه وحده، اللي عنده هاد البودر تتكون مجهده ديريها هكا. ولا الفاني سائله، خلطو مزيان كينسجموا العناصر. دابا نضيفو السيترو ديال الحليب راه عادي بارد، عادي من خلطو. صافي غادي المرحله دابا غادي ندوه فوق البوطه باش نخلو تيعقد. على نار مهيله غنبقاو نحركو تيعقد لينا، ما توقفوش باش ما يتحرقش لينا من الجناب. نديرو شي سباتولا ديال العود، نبقاو هكا تيعقد لينا لا كريم. لا كريم باتيسير ممكن تنسمو باي هو بغيتو، ماشي ضروري الفاني. هاو بدا تيعقد لينا، ها تنبقاو راه بدون توقف باش ما يتحرقش من التحت. شفتوا بقاو هكا حتى تيعقد مزيان. هاو بدا تيعقد. من بعد ما عقد لينا لا كريم باتيسير نزيدو الزبده، نزيدو شي معلقه كبيره.
نخلطوا هاد الزبده مزيان. من بعد نخوه شي بول باش يبرد لينا. بطبيعه الحال غادي نديرو الفيلم اليمونتير فوق منو، ماشي فوق منو. غادي نوريكم الطريقه باش ما يديرش ديك القشره هكا، باش ما يخسرش لكم. المهم تيبرد وديك الساعه تنسموه باي حاجه بغيتو ديروا معاه البخاليني. مثلا شدوا غير اللوز حمروه مزيان وطحنوه تيرجع بحال شي كريم وزيدوه معاه تيجي زوين بلا ما تاخدي كاع البخاليني. ولا تزيدي ليه لا كريم شونتي طالع طلعيه بطبيعه الحال قبل باش يخفف. ولا تزيديه حتى يبرد وتزيديه الزبده ماشي مذوبه، الزبده تكون بحراره ديال المطبخ تجي كريم موسلين تيجي خفيف. لا حاجه ما تضيع هكا. نخدم معكم عادي كي قلت لكم بحال خدامه بدون كاميرا. غنشد الفيلم اليمونتير وغادي نديرو هكا يجي محادي معاه، ماشي بلاتي. انا دابا نقطعو غنوريكم كيفاش. تنهضر انا مع البنات الصغار المبتدئات، هما الناس اللي عارفين شغلهم. هاد البنيات الصغار صافي تجي محادي هكا باش ما يديرش ديك القشره، ما يكونش هكا صافي. نخلوه بطبيعه الحال تيبرد. دابا هو سبقنا باش يكون بارد. دابا ندوزو للمرحله ديال لا باتاشو. اول حاجه غناخذ واحد كاسرونه نديرو فيها كاس ونص ديال الماء ديال العنبه، وداك راه غير الزيت، نديرو فيها نص كاس ديال الزيت العنبه، قبيصه ديال الملح. غنديهم بطيطيبو اللي زيت الدقيق. غنخليو الماء هو الزيت يبدا يغلى، اللي نضيفو الدقيق كاس ونص ديال الدقيق. بعد ما غلى الماء غنطفي عليه. ضروري هاد المرحله نديرو نضيفو الدقيق هكا مع التحراك. راه طفيت البوطه، دابا حتى نخلطوه يتجمع لي نعاودو نشعلو البوطه بحال هكا. هاد المرحله ضروري ديروها. تكون لينا واحد الكره هكا، ندخلو داك الدقيق غنعاود نشعل البوطه باش تنشف لك العجين، نشف لك من الماء على بوطه مهيله ماشي مجهده. غنبقاو مع التحرك هكا، نبقاو ندير لها بحال هكا بحال هكا. راه شحال ديال الناس غيقول لك البطاطشو بالزيت، ولكن هذه راه تديروها سنين ما كانت كاع متداوله بزاف البطاطشو. اش غنقول لكم، اكثر من 20 عام، اكثر من 20 عام هذه باش نديرو هاد البطاطشو. ماشي انا بطبيعه الحال كنت نديرها ماما، وكانت ناجحه. غنبقاو على هذاك حتى متبقاش تلصق لينا في الكاسرونه هكا. دابا راه نشفات، ها هي تجمعات كتله واحده دابا صافي. غنخليوها تبرد. غنطفي دابا البوطه
ونديرها بشي انيه اخرى باش تبرد لينا باش نزيدو البيض عليها. دابا نحطها في شي بول باش تبرد، منخلوهاش في هذيك اللي كنا دايرين. بطبيعه الحال ما بينتش لكم اللقطه فاش زدت معلقه صغيره ديال السنيده، يعني قلتها لكم دابا لا تنساوهاش. هيا خلوها حتى تبرد، سرحوها كتبرد غير شويه، غير باش ماشي دير البيض. بعد ما خليناه حتى دفى شويه نزيدو واحد البيضه ونحركو مزيان تدخل البيضه هاد الاولى. تطلب شويه الوقت. ما بغيتش نديرها لكم انا في العجانه، حيت كاين الناس اللي ما عندهمش يديروا غير هكا. هي العجانه دغيا غادي تدخل فيها البيض، نبقاو على هكا تدخل هذيك البيضه. اللي بغى يدير العجانه يدير ديك الكا باش غنوريها لكم، باش هي اللي تدخل البيض في الخليط. ها هي راه تدخل، شتو كيف دخلت. غنضيفو دابا 2 بيضات في مره، هيك دابا ساهل يدخلوا ماشي بحال قبل. غنزيدو 2 بيضات بعد تحرك حتى تدخلوا هاد 2 بيضات. هما اللي غيعطوني لنا غنوريكم واش تصايبوا ولا لا. شتي فاش تربي البيض تيتفرق العجين تيتفرق، خصو يدخل مزيان هاد البيض. ونبقاو نحركو حتى ينسجم البيض، ينسجم لينا البيض مع علاش عطيتكم 4 ديال البيضات في المقادير ودابا درت غير 3. علاش ما ديروش الرابعه؟ تا نشوفوا هذا واش كافي. ممكن يكونوا البيضات كبار يقدكم غير 3، ما تسرعوش في البيض. العمليه راه تتبي شويه الصبر، تتبي الصبر تتبي الكتاب. راه بطبيعه الحال العجانه ساهله باش ديري بها هكا. غنزيد مازال بيضه، محتاج هذا البيض باقي. ممكن نكملوا بيضه كلها، ممكن نديروها نطربها باش ما يعودش يغلبني. نطربها من الاحسن نطربوها باش نبقاو نزيدوها شويه بشويه. نطربها باش نزيد نصها ونشوف النص ديال البيضه. نشوف واش خاصني نزيد ولا لا. غير ديروا البيض يتفرق. ها شتي، ها شحال باش يرجع. باينلي غنكمل هذيك البيضه كلها. شوف الخليط كي تيدير المنقار هكا، ماشي منقار تيديرها تضحك بنتي. حيت قلت لكم تيدير المنقار. ايوا باش نفهم نقول لهم شتو كي تيجي. ما خصوش يكون جاري وما خصوش يكون واقف بزاف، بحال هكا هكا. صافي دابا كنديرو في البوش
لكم مزيان باش ينسى جبت لكم البيض. هذه هي باش تخدموها في العجانه. هذه هي باش تخدموها، شفتوها هذه. بعد ما حطينا العجين في عجين لاباط هشا، نثبتو هاد البابي كويسون، نثبتوه بشويه ديال العجين باش ما يبقاش يلعب، باش ما يعذبناش فاش نبغيو نخدمو به، ما يتبعناش. غنبداو دابا نديرو بهذا الشكل. نتوما تحكموا في الحجم اللي بغيتو ديروها شويه كبر من هذه ديروها، الا بغيتوها تجيكم غليظه ما تهربوش البوش دغيا هكا. هادو راه غادي ندير الديال صباعي في الماء، نديرو غير هكا راه صافي غادي يمشيو، بقاو غاديين على هكا تنسالو نبعدوهم حيت راه تيتنفخوا. درتهم انا هاد الشكل هكا. غندهنهم بالبيض، البيض اختياري، بدي دهنو ما بيتوش بلاش. باش يعطيكم ديك يكونوا ذهبيين. الا بغيتوهم فاش يطيبوا يجيو نفس الفورمه ديروا لهم هكا بالفرشات بحال تيتنفسوا من هذيك بحال هكا. بغيتوهم يجيوكم كل بلاصه منفوخه وحده هابطه ماشي مشكل، خلوهم غير هكا. بغيتوهم يجيوكم نفس من الفوق بحال القادين دير لهم هكا. ندخلهم للفران يكون سخون بطبيعه الحال، نشعلوه من التحت ومن الفوق ربع ساعه الاولى، ما نحلوش عليهم بتاتا. وفاش يطيبوا نطفيو الفران ونخليهم تيبردوا في الفران باش يبقاو مقرمشين. مثلا جبتيهم وجاو كي رطبين ولا شي حاجه، شعل الفران خليه تيسخن وعاودي طفيه وحطيهم وخليهم فيه تيرجع عليهم داك الصد الفران، تيرجعوا مقرمشين من بدا وجديد. بعد ما طابوا لي باتاشو خرجتهم من الفران، بالحق راه خليتهم 5 دقائق في الفران بعد ما طفيت عليهم. هما نحلهم لكم باش تشوفوا كي جاو خاويين من الوسط. قدامكم راه ما حليتهمش، ما حليت حتى وحده. شوفوا كي جاو يبانوا لكم خاويين ها خفافين. غادي نعمرهم بلا كريم ديالنا راه بردات، غادي نضربها بالباطور باش تخفف لنا شويه. لا بغيتو قلت لكم تزيدوا فيها اي بحال البخاليني، تزيدوا فيها لا كريم شونتيي طالعه اللي بغيتو. انا غادي نطلعها، انا عندي واحد شويه ديال لا كريم شونتيي بقى من بنتي من ديك لا غوسيت، غنزيدها عليها كاع، ندير نص هكا ونص هكا. بعد ما طربت لا كريم باتيسير تيجي بحال هكا، تيجي خفيف. شتو كي تيجي ها تيخفاف، ما تيبقاش عاقد كي كان. ما تيبانش لكم ها بلاتي نهزو بالباطور، الباطور كيبان لك ها تيجي بحال هكا. ما تيبان والو. بلاتي شوف لكم كيف غادي يبان لكم، تيجي خفيف. المهم ها هو راه تيبان.
تيجي خفيف. لا كريم باتيسير تيخفاف، ميبقاش ثقيل. فاش تضربيه بالباتور تيخفاف، تيبقاش كتله واحده. تفرق تيجي زوين هكا. انا كي قلت لكم عاد ندير فيه شويه ديال لا كريم شونتيي هكا، حيت انا عندي اللي ماشي زعما خديتها باش وتتخلطوا هكا تيجي زوين، تيجي فيه واحد اللون زوين وتيجي خفيف. غير شويه بحال هكا غنعمرهم بلا كريم باتيسير. ديروا غير بحال هكا. المهم هو تحمر. شفتوا كي تيجي خفيف فاش نضربو. بطبيعه الحال ذوبت الشوكولاط قبل باش هاد الفوقانيه ندير فيها الشوكولاط الكحل هكا. تسقط شويه خليها تسقط شويه باش ما تسيحش لكم العجلان. تجي بحال هذا الشكل. غنبقى انا خدامه هكا تنسالي البطاطا ديالي كامله. شفتوا كي تيجيو خاويين من الوسط كلهم خاويين. ممكن ما تحلوهاش كلها، تحلو غير واحد البلاصه وتعمروها تعمروها هكا. شو لا كريم باتيسير كي تيجي خفيف وزوين، تيجي خفيف ما تيجيش عاقد بزاف، تيجيش ثقيل هكا. بحال دابا هادي غناخدها هكا كلها ونغطس لها وجهها في الشوكولاط هكا. صافي نخليهم تينشفوا. نخليها تسقطر شويه هكا باش ما تحطيهاش يسيح لك الشوكولاط في الجناب. تجي بحال هذا الشكل. ممكن دهنوها بالشيتا بحال هكا قدروا عطاشو بعد ما زينتها ودرت فيها لا كريم تجي على هذا الشكل. وراه قلت لكم تجي غزاله وخفيفه وتجي خاويه من الداخل. السر ديالها هو تدخلوها تشعلوا عليها الفوق والتحت وعلى نار مهيله. هذه بغيت ناكد عليها باش دوها فيها. فاش تطيب تدخلوها في الفران، تطفي الفران وتخلوها في الفران حتى تبرد في الفران. يلا الله يعاونكم الى فيديو مقبل ان شاء الله.